كيف تعلو علوك الأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء. كيف تعلو علوك الأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء. كيف يعلو بعد الفراق الثواب بلدة جاب قدرها والضياء. هيا دار الندى بليد بدرد صبوات الصبوب به الهباء. كيف تعلو علوك الأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء. حي مجنا لكل ختم وكتم حي مجنا به ينادي الرجاء. حي مجنا لكل فخر جليل استروى من باره الأصفياء. كيف تعلو علوك الأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء. حي مجنا لذي جدود كرام يا له مكر لهم وارتهاء. أظلموا لهم بدون امتلاه غير شيخي وكلهم أولياء. كيف تعلو علوك الأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء. أحمد أصله محمد فتحا ثم مختار أحمد البهداء. ثم من بعدهم محمد فخر كثرت عن إدراكه العظماء. كيف تعلو علوك الأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء. سالم أصله أبو الإيد أمري سالم أحمد لهن أباء. فات أيضا بأحمد بن علي نجل عبد الإله نعم الولاء. كيف تعلو علوك الأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء. نجل عباس نجل عبد جبار ثم إدريس الأب فيه ثناء. ثم إدريس ثم إسحاق منهم وعلي وأحمد النجباء. كيف تعلو علوك الأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء. ثم منهم محمد نجل عبد الله أمري فالقوم هم كرماء. أصل هذا هو الهمام المثنى نجل سبط من دونه الجوزاء. كيف تعلو علوك الأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء. ثم شيخ المعاد نجل أبي طالب أمري فالقوم هم شرفاء. حقق النسبة الهمام إليه خير خلق فيثبت الانجماء. كيف تعلو علوك الأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء. ثم أرض الأيام بدار بسارة مولد الشيخ ثم فيه اهتداء. مولد الختم عام نكش تجلى سيدا طاهرا وهو ذكاء. كيف تعلو علوك الأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء. ثم عرج الأيام بدار بسارة مولد الشيخ ثم فيه اهتداء. مولد الختم عام نقش تجلى سيدا طاهرا وهو زكاء. كيف تعلو علوك الأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء. وتربى بين الأبين نجيبا مرقد العيش تاته الآلاء. طيب النفس والفعال أديبا حسن السمت دونه النجباء. كيف تعلو علوك الأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء. حديث الذكرى وسط أصابيع عام عن شيوخ من دونهم كرماء. ثم تاق النفس الإمام لعلم يا لها همة الله علياء. كيف تعلو علوك الأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء. وروى عن مبروك بعض كلا أن درك شعوه العلماء. عالم معقول العلوم ومنقولا ويبدي في قلبه الأبواب. كيف تعلو علوك الأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء. شاغلا نفسه بطاعة مولى ناشدا في العبادة الأعضاء. وهو يرجو مقام كل بريد وبهذا تفاوت العظماء. كيف تعلو علوك الأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء. ناشرا سنة الرسول بقلب بعد أن قد أماتها القدماء. وتوى والد الإمام لست
إن بعد عشر لما أتى الأوباء غيبة علولوك الأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء أنجب غير سيدي ثم مات ليس مرء ومرأة قيداء أما أكن جلاء شيخي لفاس أصبع علم الحديد نعم الجلاء غيبة علولوك الأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء مكث الشيخ في سعاري سنين مقبلا للإله ذاك هباء وأتى تلميذان يدرس علما زكبا بالله عليه ابتداء غيبة علولوك الأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء لاحقته الإمام تريت إحدى وثمانين إذ أتى الأبواب حين لم يبق للإمام مرام غير ثور العروض ذاك سناه غيبة علولوك الأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء بعد سبع مع الثمانين في شوال وافى البيت العتيق بكاء أول الفتح من أمام مراهم صادقات كذلك الأنبياء غيبة علولوك الأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء أول الفتح من أمام مراهم صادقات كذلك الأنبياء كثر رياه النبي صفيرا ويا أمري نفيسة قراء غيبة علولوك الأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء أخذ الشيخ عن شيوخ في آمين لقاها منه الثوى الانتماء حين نال الإمام أكبر فتح أما ضوم أتى الأنام السراء غيبة علولوك الأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء حزين النور لقن البدر وردا بعد أن كان منه فيه إباء قال لاح لن يبقى للغير من غير أني على يدي الحباء غيبة علولوك الأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء أترك عنك كل أذكار قومي حاك ولدي إني علي الرجاء ثم دام سحائب النور تترى لإمام قولا وقال قحاب الثواب غيبة علولوك الأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء وصف ذات الإمام خذها بديعا دونها نظم الدر ذاك البهاء ربعة القد أبيض اللون شيخي مشرب فيه شيبة حسناء غيبة علولوك الأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء شاوري وصنفه صباه حلو نضج ويعجز الفصحاء وهو ذو هيبة وقار حياء ذو جلال وتم فيه الذكاء غيبة علولوك الأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء وتم فيه الذكاء نافذ الفم ذو فطانة فكر لم يكته معنى وذاك صفاء غيبة علولوك الأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء وجه الشيخ أصله بعد درك قصد صون وهكذا الهنفاء طلق الشيخ زوجه إذ رآها وافقته في جده القيداء غيبة علولوك الأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء بعدما نال الشيخ أعظم نجه علق القلب بالزواج اقتداء أعتق الدرتين بعد اشتراء يا لها همة له علياء غيبة علولوك الأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء أحد الدرتين بعد عتاق حبذا أقدة له وهداء إن مبروكة لأم كبير نجل شيخ الشيوخ فيه البهاء غيبة علولوك الأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء إن مبروكة لأم كبير نجل شيخ الشيوخ فيها البراء ثم أم الحبيب كلفة شيخي سمها من مبارك ذي دهاء غيبة علولوك الأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء
الدار. على للشيخ من كرامات قوم باهرات ضاءت بها الظلماء، خارقات الإمام أكثر من أن توصيان أو يأتي بها البلغاء. هيبتا لولو وكلا أولياءه وانت هؤلاء لديك امتلاء. منه أن كان تابعا ناجعات ليس أنه يجيب وتراء، منه أن كان مالك الخلق الغراء قافرا على أصله لا نماء. هيبتا لولو وكلا أولياءه وانت هؤلاء لديك امتلاء. وأن قال لها أنفك بلالا، منه أن قال رب هذا الأداء. نازل الشيخ آمن كل يوم جمعة أو من غيره ذا ثواب. هيبتا لولو وكلا أولياءه وانت هؤلاء لديك امتلاء. شيخي كترجمان رسول دون إبج وليس فيه قفاء، حائز من برى لدى يوم جمع ثم يرقى له عليه استواء. هيبتا لولو وكلا أولياءه وانت هؤلاء لديك امتلاء. العشر الأب منكم هناء، إن هذا إمامكم ثم هذا نال منه ما ناله القرماء. هيبتا لولو وكلا أولياءه وانت هؤلاء لديك ابتداء. أتمنى عين لوذن الشعرة منها لخفت الأولياء، تلك من ساب الشيخ فاجر بقطب هذا سبقا أصحابه الأصفياء. هيبتا لولو وكلا أولياءه وانت هؤلاء لديك ابتداء. أدم الشيخ فوق أرق بقومهم كل عصر سيادة تعسى، في زوايا الإمام صل ستقبل دون شك فيه وليس مراه. هيبتا لولو وكلا أولياءه وانت هؤلاء لديك ابتداء. من كرامات شيخنا أي أرض وتراكيب الجسم كيف يشاء، دابت الكعبة الشريفة بالشيخ أديدا يا حبذا ذا الأداء. هيبتا لولو وكلا أولياءه وانت هؤلاء لديك امتلاء. كشف شيخي مطابق الحال لما أكبر الشيخ ما به الابتراء، واصطراف الإمام كان أميما فيه أمر الخضراء والغبراء. هيبتا لولو وكلا أولياءه وانت هؤلاء لديك امتلاء. كم له من إغاظة لقريب، كم له فيه في السقام دواء، كم أعز الإمام سوقة قوم، كم أذل بظلمها الأمراء. هيبتا لولو وكلا أولياءه وانت هؤلاء لديك امتلاء. كم أتى بالقيس المريء لجذب سودا من مهولها الخرقاء، تغدر النظر لمسة شيخ أمري، تلك كف فيها للناس شفاء. هيبتا لولو وكلا أولياءه وانت هؤلاء لديك امتلاء. سعنه الله عن معاد حسود، هاب شيخ الملوك والأعداء، دعوة الشر مثل باتر سيف، دعوة الخير دونها الأنواء. هيبتا لولو وكلا أولياءه وانت هؤلاء لديك امتلاء. دعوة الشر مثل باتر سيف، دعوة الخير دونها الأنواء، يرزق الله أهل مغنم أتاهم، رقص شيخي أنغله النقباء. هيبتا لولو وكلا أولياءه وانت هؤلاء لديك ابتداء. بعدما عاش شيخنا فعام، شد في ذاته به البرهاء، حرة القلب دائما بازدياد، لارتقاء ما ناله الأولياء. هيبتا لولو وكلا أولياءه وانت هؤلاء لديك ابتداء. حين شدت حرارة القلب فيه، قال يدعى لنا من الصحب هاء، ثم قال الإمام ليس يسيرا، ذلكم كان عندنا النساء. هيبتا لولو وكلا أولياءه وانت هؤلاء لديك ابتداء. كيف يا لؤلؤك، كيف تلؤلؤك الأولياء وانت هؤلاء لديك ابتداء. هيبتا لؤلؤك الأولياء وانت هؤلاء لديك ابتداء. بعدما عاش شيخنا فعام، شد في
ذاته به البرحاء حرة القلب دائما بازدياد لارتقاء ما ناله الأولياء هيبة لؤلؤ كالأولياء وانتهاء الأولى لديك اشتد حرارة القلب فيه قال يدعى لنا بنشاب هواه ثم قال الإمام ليس يسيرا ذلكم كان عندنا جنساء هيبة لؤلؤ كالأولياء وانتهاء الأولى لديك اهتداء إن في ذا اجتماع قوم نساء ليس هذا ينتابه الأمناء ثم ما تقوله القريب بشواد بصلح الكميس حق رداه كيف تعلو كالأولياء وانتهاء الأولى لديك ذلك العام عام يشكر في زي أيام أتى الإمام الجلاء حضر الناس تلك جنازة كرم من كرام وفيهم صلحاء كيف تعلو كالأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء الإمام في الناشط عجم بازدحام قد زانه العلماء بعد دفن الإمام قصر نعش للذكار فإن ذاك شفاء كيف تعلو كالأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء قادر الشيخ فارسي حلبة الإرفان كف من ذكرهم بدلاء سيد الخلق أوصيا لإمامي من إمام دان الله الأنبياء كيف تعلو كالأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء يوم عاش الكبير حاء سنين بعد شيخي أماته الأشقياء قتل البدر نجل شيخي شهيدا في جهاد الأتراك فيه بالرضا كيف تعلو كالأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء ثم عاش الأمام تسع سنين بعد غام كما هكى السؤداء نسل شيخي من الحبيب جميعا غير بنت ودونها العظماء كيف تعلو كالأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء خاتم سلكك نظمت دراري فيك مدحا ما حاكه الشعراء راجيا منك للقبول وفكا من جرومي فليلتي ليلاء كيف تعلو كالأولياء وانتهاء الأولى لديك ابتداء كما الناس جزانه حسن سمك قد تجلى من وشيها الصنعاء حب شيخ التجان حرك قلبي فيه أمري لشيخ من كمال ومقامات حسان كم له في الغيب سر عالكم كل أواني Hola.
قلبي هنالي رب هدنة وانيا هنالي سقني كاس أسرى هنالي لألقى عن مكاني هنالي وأفاض العلم حتى هنالي أورث العلم جناني هنالي سيدي جل عبيد بناديه بمرم وأمان أبا العباس هنالي سيد ساقي نفاس هنالي سيدي جل عبيد هنالي مرم وأمان هنالي أبا العباس هنالي سيد ساقي نفاس هنالي وقليل العز شيكي هنالي أبا العباس هنالي سيد ساكن نفاس هنالي وأنا صديق حب هنالي لا أرى غير التجاني هنالي أبا العباس هنالي سيد ساكن نفاس هنالي ما أدى شيخ إمامي هنالي أبا العباس هنالي سيد ساكي نفاس هنالي فأنا من اقتعادي هنالي وودد بأماني هنالي أبا العباس هنالي سيد ساكي نفاس هنالي ربح الله أناسا هنالي أبا العباس هنالي سيد ساكي نفاس هنالي ما ترى من جمالي هنالي غير مبود التجاني هنالي أبا العباس هنالي سيد ساكي نفاس هنالي إن تصل قلب محب هنالي أبا العباس هنالي زيد ساكي نفاس هنالي لم تصبني أسهم لكي هنالي ولا وضع سناني هنالي أبا العباس هنالي زيد ساكي نفاس هنالي بل مصيبة سهامي هنالي أبا العباس هنالي سيد ساكي نفاس هنالي لم يكن وجه سليمان هنالي مستهم في هواني هنالي أبا العباس هنالي سيد ساكي نفاس هنالي لا ولا نرف لسودا هنالي لا ولا اسم الحسن هنالي أبا العباس هنالي سيد ساكي نفاس هنالي بل الجمال للمطاوي هنالي بل رآني وسباني هنالي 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 كنت بحسن إمامي هنالي
Abala Abbas, Yonadi, Sayyid Sa'id.
لكن أباسنا دين. والتات بيضتها فالشيخ في كبيدي تنفي علي شقاواتي وإفلاسي. والتات بيضتها فالشيخ في كبيدي تنفي علي شقاواتي وإفلاسي. والتات فيضة هذا الشيخ في كبدي تنفي علي شقاواتي وإفلاسي. والتات فيضة هذا الشيخ في كبدي تنفي علي شقاواتي وإفلاسي. صاهرك بالعظم لا تخلو إلى الياسي ولا إله بأوطان وأجناسي. واهجر أطولا وخالفا أخواني واصهر أخا الحزم ذاك والتاج بيضتها هذا الشيخ في كبدي تنفي علي شقاواتي وإفلاسي. صاهرك بالعظم لا تقلد إلى الياسي ولا إلى حب أوطان وأناس. واهجر أطولا وخالفا أخواني واصحب أخا العظم لا جد إلى باسي. والتاج بيضتها هذا الشيخ في كبدي تنفي علي شقاواتي وإفلاسي. صاهرك بالعظم لا تخلد إلى الياسي ولا إله بأوطان وأجناس. واهجر أطولا وخالفا أخوان واصحب أخا الحزم زاجد إلى قاسي. والتاج بيضتها هذا الشيخ في كبده تنفي علي شقاواتي وإفلاسي. واشرح متون صبابتي لجيرتها كذا ابتقاري وظلي ثم إفلاسي. واحبذ مفيك إن تحلو ديارهم وحي حيا بهم قد كان إيناسي. والتاج بيضتها هذا الشيخ في كبدي تنفي علي شقاواتي وإفلاسي. واقري السلام على تلك المآهد من مجنون شوق إليهم طول أنفاسي. سلام حب مشوق هائم دنف حيران تلفظون ناس إلى ناسي. والتاج بيضتها هذا الشيخ في كبدي تنفي علي شقاواتي وإفلاسي. وقل لهم ذلك المضنى وحيكم وحي سركم يا سادة الناس. وبيتكم لم يكن إن كان ذو بعد باقي على الأرض وجد بكراسي. والتاج بيضتها هذا الشيخ في كبدي تنفي علي شقاواتي وإفلاسي. لا يوصر الحسن إلا في وجوهكم ولن يمل أبدا ها رب إلياسي. ولن يمل بحال أم مدائحكم وليس يجنه في حب لوسواسي. والتاج بيضتها هذا الشيخ في كبدي تنفي علي شقاواتي وإفلاسي. وعد إلى أيتما عيني لفرقته تدري غروبا لشوق مال للراس. فالجسم مبنى وعيني كل آونة تبكي وتصفر بالأشواق أنفاسي. والتاج بيضتها هذا الشيخ في كبدي تنفي علي شقاواتي وإفلاسي. ومن أنا فيه حيران يقلبني فتارة لفناء دون إحساسي وتارة لبقاء ثم يدهمني دهري بغنواء تياب وأجناسي. والتاج بيضتها هذا الشيخ في كبدي تنفي علي شقاواتي وإفلاسي. ومن فؤاد به مبنى يحملني ما لم يحمله ليلى قيس الآسي. أقسمت بالبيت أن الشيخ يهملني ما بعضه دك منه الشام كراسي. والتاج بيضتها هذا الشيخ في كبدي تنفي علي شقاواتي وإفلاسي. ذاك الذي نال ما لم يحوه بشر بعد النبيين والأصحاب في الناس. كل الخلائق أما نال في أرض من الأطايا ولم يغرب بمكياسي. والتاج بيضتها هذا الشيخ في كبدي تنفي علي شقاواتي وإفلاسي. ذاك الذي نال ما لم يحوه
بشر بعد النبيين والأصحاب في الناس كل الخلائق عما نالت علن من الأطايا ولم يقرب بمكياس والتاج بين تراز الشيك في كبدي تنبي علي شقاوتي وإفلاسي كوط البرايا أبو العباس أحمد من ساد القلوب جميعا دون وسواس مفهوم كل الورى لا خلق يعرفه معناه أعظم أن يجلى بك القاسي والتاج بين تراز الشيك في كبدي تنبي علي شقاوتي وإفلاسي روح الوجود وقطب الكون مركبه وهو الطبيب فيشفي قلبي القاسي وذلك البرزق المكتوم دون مرام مهبته سره الصادي إلى الناس والتاج بين تراز الشيك في كبدي تنبي علي شقاوتي وإفلاسي رمز الوجود وسر الحق قسمه خليفة الله حقا دون إلباس لا يعرف الختم إلا المصطفى سندي مكنونه كنزه المقفى بقراس والتاج بين تراز الشيك في كبدي تنفي علي شقاوتي وإفلاسي حقيقة الحق معنى سر مجمعه فمنه أرجو شرابي أعظم الكاس هو الإمام أبو العباس سيدنا فيض الإله بلا لبس ولا باس والتاج بين تراز الشيك في كبدي تنفي علي شقاوتي وإبلاسي عن التجاني يتاج العارفين ومن طريقه محط إحسان لأجناسي حمدت ربي إذ من لطف نعمته بسابق الفضل من إرفانه القاسي والتاج بين تراز الشيك في كبدي تنفي علي شقاوتي وإفلاسي ومن محبته ديني وكلته زادي وذكرته عني من الباسي وكيف لا وذاتي عيشتي أبدا عقلي وروحي وجلاسي وأدراسي والتاج بين تراز الشيك في كبدي تنفي علي شقاوتي وإفلاسي ومسمعي وفؤادي وانبساط يدي منه مجني جوادي ثم أحراسي تحركي وسكوني مشيتي أبدا ومقلتي ولساني بين جلاسي والتاج بين تراز الشيك في كبدي تنفي علي شقاوتي وإبلاسي يا سامعي إن تقل سر ذا ومئن أورمت علما وأمنا كيد خناس أو كنت أتشان إرفان أقاف مجم فجئ لأحمد ساك السر بالكاسي والتاج بين تراز الشيك في كبدي تنفي علي شقاوتي وإفلاسي رد ورده العرض واستنشق روائحه معاشرا لأكي شوق للراس ولا تشم لشيخ غيره أطرا تصفر بأعطار ذاك الورد والآسي والتاج بين تراز الشيك في كبدي تنفي علي شقاوتي وإبلاسي واستعمل الجد في تحصيل واجبه ولا تمل هوينا دون أنفاسي ولا ذم الذكر وحضر ذكر حضرته إن لم تكن في بساد القرب ذا باسي والتاج بين تراز الشيك في كبدي تنفي علي شقاوتي وإفلاسي واهرى إليه إذا ما كنت ظمئن تروى سريعا بلا كد ولا باس وخذ طريقته وحفظ شرائطه أصري إلى الله ما والتاج بين تراز الشيك في كبدي تنفي علي شقاوتي وإبلاسي من حقق الله للإسعاد طالعه محي الذي دبران خلت في الناس وبادرن لسعد وقت طلعته وقم ولا تقل للإسعاد بالناس والتاج بين تراز الشيك في كبدي تنفي علي شقاوتي وإبلاسي واخلى ظلاما على قلب منعتدي
مذهبه وصول حضرة هذا الشيخ مقباسي ولا يصدنك خل لا ولا ولد أن تستطيع إلى المنابل براسي وارتاج بين تراز الشيخ في كبدي تنفي علي شقاوتي وإفلاسي وما ظنونك بالورد الذي نظم عقوده مثل در دون إرباس بمحكمات وعقار مصححة يكن نبوة علي بن أبي الأساس وارتاج بين تراز الشيخ في كبدي تنفي علي شقاوتي وإفلاسي وما تظن بمنحات لسالكه ما لم ينله قطوب دون وسواس يجاور المصطفى في الخلد وله أمن من أوال نيران وأرماس والتاج بين تراز الشيخ في كبدي تنفي علي شقاوتي وإفلاسي يا ربي أتوك بالأسماء وأعظمها وجاه ذاتك ربي خالق الناس وجاه ذكرك ثم الرسل أجمعهم وأعظم الرسل ذي الإحسان والباسي والتاج بين تراز الشيخ في كبدي تجبي علي شقاوتي وإفلاسي وحمزة وعلي وابنه حسن حملي مرامي وتودي كل أغراسي وبالصحابة قرا بعد آل عظام الحسين وزهراء وعباسي وارتعت بين تراز الشيخ في كبدي تنفي علي شقاوتي وإفلاسي اجعل قلادة جيدي في أصابيه واجعل مديه مقبولا لدى الراسي ولتكسر الرزق وانظر بمعجزتي وارحم به قلبي المضنى به القاسي وارتعت بين تراز الشيخ في كبدي تنفي علي شقاوتي وإفلاسي وابعث له عند سمع النظم مرحمة تليل قلبا شديدا مثل أبلاسي والتاج بيضة هذا الشيخ في كبدي تنفي علي شقاوتي وإفلاسي والتاج بيضة هذا الشيخ في كبدي تنفي علي شقاوتي وإفلاسي وأم مطواه تسليما فليس سوى صلاتكم أو سلامكم أذى الفاسي فلا سلام أناس قرأه أبدا تسليم ذاتك قرء القدم في الناس والتاج بين تراز الشيخ في كبدي تنفي علي شقاوتي وإفلاسي والتاج بيضة هذا الشيخ في كبدي تنفي علي شقاوتي وإفلاسي والتاج بين تراز الشيخ في كبدي تنفي علي شقاوتي وإفلاسي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصرك ملك ولا إلى صراطك المستقيم ولا آلي أقدر يا العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين